سلام، جيتكم اليوم بوصفة جديدة. على بالي بلي طولت بصح الله غالب كنت مريضة. الوصفة تاعنا اليوم حنديرو خبيزات ان شاء الله نلقاوهم كمقبلات في رمضان. عندي هنايا زوج كيسان تاع فرينة، عندي مغرف كبيرة تاع خميرة تاع الخبز، مغرفة تاع سكر، مغرفة تاع ملح، زوج مغارف كبار تاع زيت، ومغرفة تاع لحظة، ودرت بياض تاع حبة بيضة. نديرو الخليط تاعنا نمزجوه، après نبداو نلمو به بالماء سخون حتى تلمنا العجينة تاعنا. كيما راكم تشوفوا تقعد تلاصق، يعني من العجينة تاعنا ما نطموهاش مليح مليح. هاي يعني راكم تشوفوا كيفاه. درت عليها تانيك مغرفة كبيرة تاع زيت، غطيتها وخليتها تخمر. رحت ندير une sauce tomate. جبت هنايا زوج حبيبات طوماطيش، درت فصاص تاع الثوم، نص حبة بصيلة، درت زيت، ملح، فلفل كحل. درت تانيك من جهة واحدة أخرى poulet. كان عندي شوية poulet، يعني نتوما ديروا la farce اللي حبيتو، أنا كان عندي هكا شوية poulet درتو. حطيت بصيلة في المقلة ودرت لها، خليتها تتقلى مع شوية زيت. جبت ال poulet تاعي قطعته هكايا، زدت لها حب فلفل كحل plutôt، فلفل عكري، شوية كركم. هنا بعد ما طاب لي هذاك الدجاج درت له شوية فرماج ودرت له la crème fraîche وحطيته de côté. بعد ما خمرت العجينة تاعنا هنايا جبت حليتها بالحلال كما راكم تشوفوا، حليتها شوية بالطول يعني طوليا. درت هنا فرماج، جبت هذيك la sauce tomate، جبت هذاك le poulet، درت شوية فرماج، يعني كما نقول لكم الحشو اختياري، ديروا la farce اللي حبيتوها. انا يعني عطيت لكم هنايا مثال برك. يعني نكملوا الكمية تاعنا كامل، يعني راكم تشوفوا كيف هدرتهم هذوك الخبيزات، يجوا هايلين ولا يجوا هايلين هذوما الخبيزات. ما تعرفوا مع رمضان او جاي ان شاء الله نحبوا هادو المملحات، يعني toujours البوراك البوراك نديرو حاجة جديدة تانيك، يعني عطيت لكم فكرة. كاين تانيك درت هكا ماشي غير خبيزات، درت هكا des mini pizzas حليتهم غير باليد. يعني مع الاخر دهنت الوجه تاع هادوك les salés تاوعي بصفار بيض، ودرت هنايا جلجلان من الفوق. يعني زدت خليتهم خمروا شوية ومن بعد طيبتهم داخل الفرن اللي كنت شعلته من قبل على 180 درجه. يعني كل وحده وال four تاعها كيما راكم تشوفوا هنا طابو حميمرين غير الله الله. ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تكون عجبتكم وتكون juste خفيفة وما نكونش طولت عليكم. يعني شوفوا لي كيفاه جاو، الله يبارك، العجينة تجي مقطنه الله يبارك. ان شاء الله تفعلوا الجرس، واللي مازال ما اشتركش تشترك، وزوروا قناتي. الى الملتقى، bye bye.